الان راهم يعرفوا الطوموبيل ديالنا. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن الان في ميناء مدينة الجزيره، مدينة الداخله. اليوم 6/10/2016. هذا الشيء لا يعقل ان مرسى ماروك يكونوا les engins ديالها ما خدامين، وهذو الحاويات من البارح كاينين هنا. لا يعقل يا سيادنا تعود مرسى بلا سكانير، بلا اي مؤشرات تخولها انها تخدم على هذا النوع مع هذا ال bateau اللي جاي للداخله. ما كاينه لا ديوانه، وفي المراسي الاخرين périmètre ديال la commerce كل شيء فيه بال badge تدخل به، وحنا هنا عندنا بحال commerce، بحال la pêche، كل شيء هو كاين. نقدر انا دابا حاليا نحيد دوك الكابليات وتا واحد ما يجيب لي الاخبار، ويكون هنا تلف لمالين هذه السلعه. ماشي حشومه على هذا اللي هذه مرسى ماروك اللي كاينه هنا في الداخلة ودايره لنا بحال هذه المهزله؟ دخلت عليكم بالله هذا الشيء ماشي حرام؟ دخلت عليكم بالله ماشي risque؟ اي واحد يقدر يدير شي حاجة هنا، اي واحد يقدر يصدر المخدرات بلا علم اي واحد، لان ما كاينه مراقبة وما كاين سكانير، ما كاين حتى واحد. الناس مجمعة بحال اللي كتشرب اتاي في الدار، وحنا نقدروا دابا نشعلوا العافية ونتيو، ما كاين اللي يقول لنا شحال في الساعه. يا اخوتي حرام هذا الشيء، حرام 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 حرام، هذا شيء منكر. نحن ندو به، ندو بها. نحن نتجولوا في الطوموبيل حدا الحاويات عامرين من الحوت غادي تصدر برا. ماشي حرام هذا الشيء؟ كون ما كانت هذه البلاد فيها الامن والامان غيكون فيها هذا الشيء؟ وحنا كنقولوا غنصدروا اقتصادنا غيتصدر لاوروبا وافريقيا وامريكا اللاتين، وحنا ما عندنا كاع رقابه لهذا الشيء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرسى ماروك ما عندها معنى، ما عندها شيء. دخلت عليكم الله هذو les engins اللي واقفين مشريين بملايين، مشريين بملايين، بالملايين الدولارات. كل شيء. هذو كل شيء خاسر، كل شيء خاسر. نحن من البارح مبارين هنا. كاميونات واقفين 3 ايام. كاميونات واقفين يوم.